وين غبرها المولدي؟ هاي جيت. عسلامة شيف. اي ساعة راني ندق. سامحني والله الولاد اللي يخدم معنا ما نعرفش عليه وين ذاب. تفضل. شوية لا روحت. انتي ليه عاد شيف هكا توا؟ شنو يا ولاد؟ اختك وقتاش باش تفهم اللي انا راجل، راني راجل. تغيب الرجال تحضر انت. ايش تقصدي يا لالا؟ انا اللي مبهتني ذاب. كوجينة وين الرسمي؟ هوني tout droit. انا ياسر فرحانة اللي انت جيت بحذايا. تفضل. زينة عيشتنا زينة. عسلامة الناس الكل، اليوم بحذايا الشيف تيسير اللي هو un très bon ami à moi، وباش نعملوا لكم une recette ياسر بنينه. عسلامة شيف. اهلا بيك واهلا بيكم الكل اللي تبعوا فينا les followers نتاعي ونتاعها، باش نعملوا لكم des recettes يقتلوا محلاهم. Alors ال recette نتاع اليوم باش نعملوا une bombe au chocolat. ايه مش bombe. Normal تجس على اختك. هي normal، هي تحب تولي مشهورة وانا باش نقعد على ال touche. Alors اليوم باش نعملوا لكم une bombe، une sphère au chocolat. شيف كيفاش تطيب ال sphère هذايا؟ C'est très simple، هي c'est كي الكورة هكا شوكولا ولا farcir. Donc انا je vois اللي عندك des confitures، donc on peut mettre de la confiture. اختار انت البارفان نتاعك ونعطيو تبعوني. واضح. Alors انا باش نختار معجون زينة اسفرجل. Donc يا جماعة قبل ما تحطوا المعجون نتاعكم ذوبوا الشوكولاتة ومن بعد تنجموا تبداو تحطوا. ايه شكون الشيف هنا فسرني؟ انت شيف. ايه donc انت وانتوما امامكم تبعوني، طبقوا اللي نعملوا انا، كولوا بشفي تبعي. OK chef. ريتو كانت لها مرمدها. والله ما نحرق لها الفيلم الكل. اسمعني انت كبتيتها ال recette اللي باش يعملوها؟ Bien sûr انا القوة نتاعي في التكبتيه، فهمتي؟ Bon وانت علاش تسال في السؤال هذا؟ على خاطر باش نعملو كيفها وكان لازم خير منها. ايش العيل الخرطر هذه؟ زينة عيشتنا زينة. Salut les abonnés، نقدم لكم المولدي الصانع نتاعي في الكوجينه. اي عيشك عاد من فضلك عاد. اي شنو تو؟ شنو التبرميد هذايا؟ اختك يخدم عنا وانا صانع عندك انت، فماشي حاجة اخرى اكثر من هكا. مال انت فاش قاعد تعمل توا مولدي؟ انا نعاون فيك من الصنعة. هكا هو مالا مدك التليفون وخرج لنا ال recette اللي تفهمنا عليها قبيلة، حضرنا المكونات. انا عندي قضية صغار وباش نرجع لكم tout de suite، ما خليكم مع المولدي. Salut salut les followers، توا باش نعمل لكم bombe تاكلوا صوابعكم وراها، حاجة خارقة للعادة. جوجل كيفاش نعملوا bombe؟ عم ولدي وين وصلت؟ كملت؟ المولدي كي يخدم خدمة يخدمها على بز ومعناها. تراه؟ اوه شنية هذه؟ Bombe.